السلام عليكم احبابنا خدنا زمي تاعنا وجميع متابعين مجوهرة بابا بلال على قناة مملكة الزواولة على اليوتيوب. خوتنا احبابنا، ذكروكم بعنوان المحل وسط مدينة بوليدة ببزير فوق la poste. للحجز او استفسار عن اي قطعة تواصلوا معنا الصفحة الرسمية على الفيسبوك، بيع المجوهرات محلي ومستورد عند بابا بلال، او على الرقم 05 52 47 37 68، والرقم الثاني 07 79 57 89 43. تشوف فيديو ما عليك غير capture وبعثهم في الفايبر ولا واتساب ولا حتى على الانستغرام بابا بلال. خوتنا احبابنا، في هذا الفيديو بعض المجوهرات اللي متوفرة حاليا في المحل، كيما هذه مسياسة السبع، كيما هذو المناقش ايطالي في super luxe. للتذكير، فيديو راني نسجل فيه على 1 تاع الليل وسلطان ما بغاش يخلينا نسجلو فيديو، حي عليا. خوتنا احبابنا، ربي يرزقكم ان شاء الله الصحة والعافية والكثير من مجوهرات بابا بلال. كون دعمونا هنا في القناة مملكة الزواولة نصيبو تفاعل نولو نعطوكم كل الأسعار صباح وحشية. عندنا هذا فاني في اللوطو، يتلبسو مع الأمريكا ويتلبسو مع tapis d'or deux. Allez oui خوتنا، عطونا رايكم في les commentaires في المجوهرات واش رانا نقدمو لكم. فيه 18 27 19 22. لو كان ده حب يا ويلي من لو كان ده.